السلام عليكم. ننتقلوا للبارتي الثانية من الدروس المترجمة بالدارجة الخاصة بسنة ثالثة إعدادي. إذا أول درس كان عندنا هو الديفلوبمون فاكتوريزاسيون إيدونتيتي روماركابل، النشر والتعميل المتطابقات الهامة. البارتي الثانية ديالو غنشوفو ديفلوبي إن إكسبريسيون ألجبريك. بالعربية شنو المعنى ديالها؟ هي كيفاش غنبقاو ننشرو واحد التعبير رياضي. ديفلوبي هي عملية النشر. إذا باش تفهموا كيفاش كننشرو حاولوا تتبعوا معايا في لا ديفينيسيون التالية. اذا لا يرضي عليكم عقلوها لو ديفلوبمون هو النشر. اذا شنو هو لو ديفلوبمون؟ ديفينيسيون développer une expression algébrique c'est la transformer en une somme algébrique. وهنا نساو ou bien une différence algébrique خصنا نزيدوها. اذا شنو المعنى فاش نقول لك développer une expression algébrique؟ بالعربيه نشر هذا التعبير الرياضي. اذا شنو كنقصدوا بالتعبير بنشر التعبير الرياضي؟ هو ان داك التعبير الرياضي تيكون الشكل ديالو جداء. اذا فاش نقول لك نشرو غتحولوا اما المجموع واما الفرق. اذا باش تفهموا هاد لا ديفينيسيون حاولوا تتبعوا معايا في الامثله الجايه. ننتقلوا للفقرات الخاصيات الخاصه بالديفلوبمون النشر. اذا كما سبق قلت لكم سابقا الديفلوبمون هو فاش نطلب لكم مثلا ديفلوبي ان اكسبريسيون الجبريك. شنو كيعني؟ بان هاد الاكسبريسيون الجبريك تيكون سو فورم دان برودوي. مثلا لاحظوا معايا في هاد البروبريتي راه عندنا سي ان برودوي راه كا ملتيبليي كنفتحوا القوس ا بليس بي. اذا فاش نقول لك ديفلوبي هاد الاكسبريسيون الجبريك شنو الديفينيسيون لو ديفلوبمون كما شرنا سابقا؟ هو كنحولوا هذاك لو برودوي، هاد لو برودوي اما كنحولوه ان سوم يعني كنحولوه للمجموع، ولا او بيان ان ديفيرونس الى فرق. اذا مثلا هاد عندي هنا واحد لو برودوي باش ندير له ديفلوبمون يعني ننشرو. اش كندير؟ عندي هنا ثلاثه اعداد حقيقيه، عندي كا ا بلس او بي. اذا اش كندير؟ هاد كا في اول مرحله غنضرب كا في ا. اذا هذه اول مرحله، يعني هاد ديفلوبمون تاع ديكسبريسيون شنو غيكون كيساوي؟ هو كا مضروبه في ا. شنو عندي هنا؟ الزائد داخل الاقواس كنحتفظها. والمرحله الثانيه شنو كندير؟ كنضرب كا صافي و ملتيبلي كا باغ بي، يعني كنضربو كا فوا بي. اذا لو ديفلوبمون تاع كا فوا ا بلس بي شنو كيعطينا؟ كا ا بلس كا بي. اذا هنا درت لو ديفلوبمون و في اليسار شنو عندي؟ لاحظوا معايا هنا في اليسار عندي ضرب. شنو تحول لي هاد الضرب؟ تحول لي ان سوم يعني تحول للمجموع. اذا انا درت عمليه لو ديفلوبمون. دوزيام بروبريتي هو كان لو ديفلوبمون دين اكسبريسيون الجبريك كنحولوه ان ديفيرونس. باش تزيدو تفهموا هاد البروبريتي مثلا عندي ان اكسبريسيون الجبريك كا مثلا ا فاكتور موان بي. اذا هذا غنجي نقول لك ديفلوبيه. بعدا قبل ما غنديفلوبيه راه هاد كا نقدروا نكتبوها هنا في الاولى ونقدروا نكتبوها حتى هنا، راه نفس العدد. يعني نقدر ندير ا زائد بي عاد ندير كا، راه نفس الخارج كيعطينا. اذا فاش غنجي نطلب منك ديفلوبي لهاد التعبير، اذا لو ديفلوبمون شنو قلنا؟ غنحولوا لهاد لو برودوي اما غنحولوه لا سوم او بيان ان ديفيرونس. اذا كنضربوا كا في ا كما شرت لكم في الحاله الاولى، راه لا ميم شوز. عندي دابا شنو اللي كيتغير؟ عندي هنا موا كنكتب هنا موا. باغ كونطخ في لو ديبي كانت عندي بليس كتبت بليس. المرحله الثانيه فاش غنضرب هاد لو نومبر كا كنضربو في بي، يعني شنو غتعطيني كوم ريزلتا؟ كا فاكتور ا موان بي كتعطيني كا ا موان كا بي. واش كتلاحظوا هنا دابا عندنا ان سوم اغوش شنو عطانا ان يا ربي ان برودوي اغوش جو ميكسكيز. عطانا هاد لو برودوي اغوش شنو عطانا ان ديفيرونس. اذا وهنا درت لو ديفلوبمون يعني درت عمليه النشر. اذا نعيدها ونكررها. النشر هو تحويل جداء الى مجموع او فرق. développer une expression littérale consiste à transformer cette expression littérale en une somme ou bien une différence. راه التعريف راه واضح وباين. اذا نعطيكم ديفلوبمون اخر، بروبريتي اخرى. مثلا كنعطيكم مثلا لو نومبر ا بلس بي، مثلا القوس الثاني بارونتيز الثانيه سي بلس دي. اذا اش كتلاحظوا هنا عندي واحد لو برودوي هاد الضرب. غنجي نقول لك ديفلوبي، يعني باش نقول لك ديفلوبي يعني غنحولو الى سو فورم ديال سوم او بيان ان ديفيرونس. اذا الطريقه سهله نتاع لو ديفلوبمون هنا شنو هو العدد عندي في القوس الاول؟ هو ا كنضربو هنا وكنولي كنضربو هنا. اذا شنو غيساوي؟ غيساوي هاد ا في سي. شنو عندي في القوس الثاني؟ عندي البليس كندير لو بليس. اذا غنضرب ا عاوتاني في دي. دابا كنجي كنشوف العدد الثاني هو هذا، باش مسبوق بالزائد تنجي تنكتب الزائد وكنضربو عاوتاني المرحله الثانيه كنضربو في الاعداد الموجوده في القوس الثاني. يعني شنو يعطيني بي سي زائد، عندي هنا زائد بي
دي. وكما كتلاحظوا ها هو عندي واحد لو برودوي سي. هاد لو برودوي شنو ولا ان سوم، وبالتالي هنا درت لو ديفلوبمون. دار الخاصيات نتاع لو ديفلوبمون الصراحه ساهلين، ماشي شي حاجه صعيبه. نزيد نعطيكم شي شويه. مثلا جاتك مثلا ا ناقص بي مثلا سي بليس دي. نقول لك ديفلوبي هاد ليكسبرسيون اكسبرسيون الجبريك. بوركوا لو ديفلوبي؟ باسكو عندنا هنا ان برودوي. دونك شنو غنديرو؟ غنتبعو نفس المراحل. غنضربو ا في الاول هنا ونوليو نضربوها هنا. يعني شنو غيعطينا هي ا سي. شنو عندي هنا؟ بليس اكس بليس فوا ا دي. دابا غنجي هذا باش مسبوق بالموان تنكتب هاد لو موان وكنولي كنضرب بي في لي دو نومبر اللي كاينين في بارونتيز الثانيه. يعني شنو يعطينا؟ موان بي سي. وكنحتفظوا هاد الموان حداو راسكم. هاد الموان كنحتفظ بليس بي موان بي دي. اذا لاحظوا معايا ها هو ان برودوي رديتو سو فورم دين سوم اي ان ديفيرونس. اذا هذه هي هذا هو لو ديفلوبمون. ولا فاش نقول لك ديفلوبي ان اكسبرسيون الجبريك راه اما غنحولوه سو فورم دين سوم او بيان ان ديفيرونس. نتمنى تكونوا فهمتوه. اذا باش تزيدوا تضبطوه حنا غنديروا تمرين تطبيقي في الباقيه الفيديو. إذا المرجو منكم إيقاف الفيديو، تحاولوا تصاوبوا هاد ليكزيرسيس وعاد تتموا مشاهدة الفيديو باش تشوفوا التصحيح. إذا في ليكزيرسيس شنو طالبيننا؟ ديفلوبون بوي ريدويزون لورسك سي بوسيبل لي زيكسبرسيون سويفون. يعني شنو هنا تطلب لك؟ أن أنشر ثم بسط إذا كان ممكنا التعابير أ و ب. اذا ننتقلوا لا كوريكسيون دو ليكزيرسيس براتيك. اذا في ليكزيرسيس براتيك شنو عطاونا؟ ديفلوبون اي ريدويزون لي زيكسبرسيون الجبريك سويفونت. يعني شنو طلبوا لنا هنا؟ نديفلوبي وننشروا هاد لي زيكسبرسيون نبسطوا الا كانت امكانيات التبسيط. اذا اول اكسبرسيون الجبريك عطاونا هو هذا. اذا هذا راه سي ان برودوي، راه هنا راه في الاصل الضرب. يعني فاش قلنا لو ديفلوبي شنو هو الديفلوبي؟ غنشرو يعني غنحولوه سو فورم اما اذا برودوي يربي سو فورم دين سوم او بيان دين ديفيرونس. اذا هنا هذا باش نديفلوبيو نجيو غنشوفو ان بروبريتي كيشبه هاد ليكسبرسيون الجبريك ا كيشبه البروبريتي اللي قريناكم اللي هي سو فورم ديال اش فاش نعطيكم بروبريتي ك فاكتور ا موان بي. اذا شنو هو ك ديالي هنا؟ هو 2 اكس. شنو هو ا ديالي؟ هو ا. شنو هو هالموان شنو هو بي ديالي؟ هو 3 اكس. صافي. اذا هاد ليكسبرسيون هاد البروبريتي شنو كنا لقيناها كتساوي ك ا موان ك بي. دونك غنيتيليزيو هاد البروبريتي. اذا شنو هنا؟ اون ملتيبلي 2 اكس بار 1 est égal 2 اكس فوا 1. هنا اون غارد لو موان. اذا اون ملتيبلي 2 اكس فوا 3 اكس يعني 2 اكس فوا 3 اكس. صافي. وكنكملوا لا سامبليفيكاسيون ديالنا. يعني شنو هي 2 اكس فوا 1 est égal à 2 اكس moins 2 fois 3 c'est 6 x fois x c'est x au carré. ونقدر هنا نزيد ندير التبسيط ندير لا ريدكسيون. يعني نسبق هذا اللي هو عنده اكبر اس هي موان سي اكس او كاري بليس 2 اكس. اذا هنا ديفلوبيت يعني كان عندي ان برودوي رديتو سو فورم دين ديفيرونس. اذا ننتقلوا للتعبير ليكسبرسيون الجبريك الثاني. اذا في ليكسبرسيون الجبريك الثاني عطاونا بي اي تيغال 4 اكس بليس 2 ملتيبلي بموان 3 اكس. اذا عندنا ان برودوي غنرد باش نديفلوبيو وننشرو نحولوه ان سوم او بيان ان ديفيرونس. اذا هادي شنو غنطبقو هاد لا ريغل هادي ولا هاد لا بروبريتي اللي قرينا هي ك فاكتور ا بليس بي. راه هادي نقدروا نكتبوا ا بليس بي فوا ك. راه نقدروا هاد كنسبقوها نقدروا نتليوها. وهادي باغ ديفينيسيون شنو كنا لقيناها كتساوي هي ك كنضربوا هاد ك في ا تنحتفظوا بهاد الزائد ك في بي. اذا ك ديالي شنو هو موان 3 اكس. شنو هو ا ديالي 4 اكس وشنو هو بي ديالي هو 2. دونك لا سامبليفيكاسيون غتكون يربي لو ديفلوبمون يكون فاسيل. يعني اون ملتيبلي موان 3 اكس فوا لو نومبر 4 اكس. عاوتاني شنو هنا عندي بليس اون غارد لو بليس اي اون ملتيبلي موان 3 اكس باغ 2. اذا 3 في 4 شحال هي 12. اذا موان 12 اكس او كاري. بوركوا اكس او كاري ك اكس فوا اكس سي اكس او كاري موان فوا بليس سي نو موان 3 فوا 2 سي 6 اكس. اذا لاحظوا معايا كان عندنا ان برودوي شنو رديتو ان ديفيرونس. اذا شنو هنا درت؟ هنا درت عاوتاني لو ديفلوبمون.
اذا نزيدكم واحد التعبير واحد ليكسبريسيون الجبريك واحد اخر ما كاينش في التمرين. هو مثلا جا نعطيكم سي ايتيغال اكس بليس 1 فاكتور اكس بليس 2 نقول لك ديفلوبي رانا عندنا ان برودوي يعني فاش نديفلوبيوه ونردوه اما سو فورم دين سوم او بيان ان ديفيرونس. اذا هذا لا جيت نشوف من كيشبه في لي بروبريتي اللي قريت كيشبه ا زائد بي ا بليس بي فاكتور سي بليس دي. اذا لو ديفلوبمون تاع لو برودوي شنو كان عطانا هو ا فوا سي بليس ا فوا دي بليس B fois C plus B fois D. إذا هذا هو ديال البروبريتي اللي غنطبق. إذا شنو غندير اون ملتيبلي إكس باغ سات إكس إي دو دونك إيت إيغال شنو إكس فوا إكس اون غارد لو بليس إكس فوا دو دونك هنا عندنا لو بليس نكتب بليس ان فوا إكس اون غارد لو بليس هي ان فوا دو multiplié par 2. Donc x fois x c'est x au carré plus x fois 2 c'est 2x plus x fois 1 c'est x plus 2. Et هنا كنديرو la réduction donc on va réduire l'expression. Pourquoi on va le réduire on va la réduire pourquoi كاينين هنا deux termes semblables شنو هما لي 2x و x غنديرو له la réduction يعني غنديرو له التبسيط يعني شنو غيعطينا بس c égale x au carré plus 2x et x راهم سومبلابل شنو لا سوم ديالهم هو 3x بليس 2. اذا هنا درت لو ديفلوبمون. اذا هذا هو الديفلوبمون نتمنى تفهموه. ننتقلوا الان لثاني فقره في هذا الشابيتر الثاني اللي هما لي زيدونسيتي روماركابل المتطابقات الهامه. اذا حاولوا تتبعوا معايا مزيان باش تفهموا لي زيدونسيتي روماركابل وكيفاش كنستعملوهم في لو ديفلوبمون يعني كيفاش كنستعملوهم في عمليات النشر. الان ننتقلوا للفقره الثانيه واهم فقره هي في هذا الدرس هما لي زيدونسيتي روماركابل بالعربيه لي زيدونسيتي روماركابل المتطابقات الهامه. دونك il y a 3 identités remarquables qu'il faut les apprendre par cœur. كاينين 3 تاع المتطابقات الهامه خصكم تكونوا حافظينهم عن ظهر قلب غتحتاجوهم في كاع لي زيكزيرسيس اللي جايين. اذا اول identité remarquable هي l'identité remarquable sous la forme a plus b au carré. اذا فاش كنعطيك واحد ليكسبريسيون الجبريك على هاد لا فورم هذا راه ايدونتيتي روماركابل. وتنقول لك ديفلوبي هذا. اذا شنو هو ديفلوبي يعني هاد لو برودوي خصني نردو سو فورم دين سوم او بيان ان ديفيرونس. علاش هذا سي ان برودوي راه ا بلس بي الكل او كاري راه شنو هو ا بلس بي فوا ا بلس بي راه سي ان برودوي يعني هاد ايدونتيتي روماركابل فاش نقول نعطيها لك سو هاد لا فورم ها كيفاش كتساوي اشنو كتساوي. اذا هاد لو بروميير تيرم هاد لو ا و لو غارد كنخليوه وكنرفعوه او كاري. هاد لو دو هاد عندي هنا بليس كنكتب هاد لو بليس بعدا تو دابور هاد لو دو هذا كنهبطو لتحت. اذا اون ملتيبلي لو دو باغ ا اي بي يعني شنو يعطينا دو ا بي اون غارد لو بليس عاوتاني هاد بي كنرفعوه او كاري. اذا لاحظوا معايا عندي ان برودوي رديتو ان سوم. اذا هذه اول ايدونتيتي روماركابل كيل فو لا بروندر باغ كور خصكم تعقلوا عليها وتحفظوها عن ظهر قلب الله يرضي عليكم. اذا لا دوزيام ايدونتيتي روماركابل راه بحال تقريبا البروميير ايدونتيتي روماركابل السول ديفيرونس هو هنا كاين البليس وهنا كاين الموان سي ان موان بي او كاري. اذا هاد ليدونتيتي روماركابل شنو غتكون كتساوي هاد لو ا او كاري اي بويسك هنا عندي الموان كنخلي هاد لو موان وكنحتفظ على نفس لو تيرم سي دو ا فوا بي وكنخلي نفس البليس وكنكتب لو بي او كاري. شنو هو السول ديفيرونس بيناتهم ما بين ا موان بي تو او كاري و ا بلس بي تو او كاري هو في ا بلس بي تو او كاري عندنا بلس ودائما ا او كاري بلس 2 بي بلس بي او كاري وهنا ا او كاري موان كنزيدو غير واحد الموان باش تكون عندنا الموان دو ا بي بلس بي او كاري. اذا ندوزو لا تروازيام ايدونتيتي روماركابل حتى هي لي تري امبورطونط. مثلا نعطيك ا موان بي فاكتور ا بلس بي. اذا هنا راه هذا سي ان برودوي. بوركو سي ان برودوي هو لو برودوي يعني غندير له لو ديفلوبمون ولكن الديفلوبمون ديالو غيكون سولون ليدونتيتي روماركابل. لا تروازيام ايدونتيتي روماركابل اللي هي اش عندي ا il se répète b il se répète. شنو اللي تختلف هو هنا الموان هنا البليس يعني كنقبضوا هذاك لو نومبر الاول سي لو ا ولو غارد وكنرفعو او كاري كنكتبو هاد لو موان اللي عندنا هنا. الدوزيام نومبر حتى هو ترفعو او كاري. لاحظوا عندنا ان برودوي ردينا ان ديفيرونس. اذا هنا درت لو ديفلوبمون سونو لا تروازيام ايدونتيتي روماركابل. والله يرضي عليكم هاد لي 3 ايدونتيتي روماركابل ils sont importantes il faut
لي زابروندغ بار كور، عقلوا عليهم حيت تحتاجوهم دائما. ننتقلوا لليكزيرسيس براتيك 3 اللي فيه غنطبقوا هاد لي زيدونتيتي روماركابل. اذا مثلا في هاد ليكزيرسيس غنجي نعطيكم 3 زيكسبريسيون الجبريك ا اي بي اي سي، غنقول لك ديفلوبون اي ريدويزون سي بوسيبل لي زيكسبريسيون الجبريك سويفونت. اذا مثلا عطيتك هاد ليكسبريسيون هذا ا ايكال 2 اكس بلس 1 او كاري، غنقول لك développer cette expression. إذا كنلاحظوا بأن 2x plus 1 au carré هذا راه سي ان برودوي. بوركوا سي ان برودوي؟ راه لأن في لا رياليتي هو 2x plus 1 فوا 2x plus 1. إذا هذا باش نديفلوبيوه كنلاحظوا بأن كيشبه لي دونسيتي روماركابل الأولى a plus b au carré. شنو هو a هو 2x، شنو هو b هو 1. ها الكاري يعني هاد لي دونسيتي شنو هي a au carré plus 2a b plus b au carré. نطبقوا نفس القضيه هنا. اذا شنو هو ا ديالي هو 2x، يعني شنو غيكون هو 2x او كاري بليس 2 كنحتفظ ب 2 مضروبه في ا. شنو هو ا ديالي هو 2x مضروبه في b. شنو هو b ديالي هو 1 بليس b او كاري. فين b او كاري هو 1 او كاري. اذا شنو كيعطينا 2x او كاري شنو هو راه 4x او كاري. هنا بليس 2 فوا 2 سي 4 فوا 1 سي 4 x بليس 1 au carré هي 1. إذا هنا ديفلوبيت هاد ليكسبريسيون. إذا ندوزو ليكسبريسيون الجبريك الثاني، هذا كيشبه هاد لي دونسيتي روماركابل a موان b au carré a au carré موان 2a b بليس b au carré. إذا شكون هو a ديالي هو 3x، شنو هو b ديالي هو 2، يعني شنو هي 3x au carré موان 2ab. شنو هو a هو 3x، شنو هو b هو 2 بليس b au carré. شنو هو b au carré هو لو 2 au carré. إذا إيتيغال هي 9x أو كاري 3 أو كاري في x أو كاري ناقص موان 2 فوا 3 سي 6 6 فوا 2 سي 2x بليس 4. إذا هنا درت لو ديفلوبمون، يعني درت عملية النشر باستعمال المتطابقات الهامة. آخر متطابقة هامة في الإكسبريسيون هذا سي إيتيغال x موان 2 على فاكتور x بليس 2. وجيت قلت لك دير لي لو ديفلوبمون. اذا هذا كيشبه لهاد المتطابقه هما ا ناقص بي فاكتور ا بليس بي. شنو هي في الريزلتا ديالها هي ا او كاري موان بي او كاري. يعني هنا شنو غتكون ا، شنو هو ا ديالي هو اكس او كاري موان بي او كاري. شنو هو بي او كاري هو 2 او كاري. اذا سي اكس او كاري موان 2 او كاري سي 4. اذا كما كتلاحظوا انا بكل سهوله درت لو ديفلوبمون سونون او لا اون يوتيليزون لي 3 زيدونتيتي روماركابل. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.